السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم يا جماعة مع فيديو جديد. النهاردة هنتعلم مع بعض ازاي تعمل ضبط مصنع للجهاز سامسونج جالاكسي A71. ولكن مش بالطريقة المعتادة اللي هي من داخل التليفون. لا، احنا هنعملها من بره الجهاز خالص. هو كده كان يعني انا كنت بعمل له تشغيل لسه. تمام. الطريقه دي يا جماعه طبعا بنحتاج كلنا في يعني في احيان كتير ان احنا نعمل ضبط مصنع للجهاز. في طبعا طريقتين. الطريقه اللي من داخل الجهاز احنا عارفينها طبعا، اللي هي اعاده الضبط، اللي هي هنا ديت. بنعمل اعاده الضبط من هنا اهوت. بتعمل اعاده تعيين ضبط المصنع او بيانات المصنع، بترجع لك الجهاز زي ما كان بالظبط، زي ما يكون لسه بيتفتح جديد. طبعا بيقول لك هنا اعد ضبط هاتفك إلى ضبط المصنع الافتراضي له. سيمحو هذا الإجراء كل البيانات بما فيها الملفات والتطبيقات التي تم تنزيلها. طبعا كلنا نبقى حريصين طبعا ان احنا نكون عاملين حفظ للحاجات المهمة بالنسبة لنا، زي الأسماء والحاجات اللي احنا مش هنقدر نعوضها لو عملنا ضبط مصنع للجهاز. طبعا كل الحاجات اللي هتتغير هيتشال كل البيانات بما فيها البيانات بتاع الواتس والفيس وارقامك وملفات، كل حاجه بيرجع الجهاز كانك جايب الجهاز جديد خالص. دي الطريقه اللي احنا قلنا لو دوسنا هنا كده اهوت هيمحي بقى كل الحاجات اللي احنا قلنا عليها، كل حاجه بحساباتك. ولو دوست هنا هيكمل اعاده ضبط. احنا عارفين الطريقه ديت كلنا، دي الطريقه الاولى. يعني مش محتاجة شغل. يعني في الطريقة التانية بقى اللي هي من بره الجهاز خالص. ازاي نعملها وهو مطفي؟ اول حاجة هنعمل اغلاق للجهاز، هندوس على زر الباور ونعمل ايقاف تشغيل. دي اول حاجة. بيعمل الايقاف تشغيل معانا اهوت يا جماعة. وطبعا لازم نكون حريصين واحنا بنعمل ضبط المصنع دوت ان يكون مفيش حاجة على الجهاز انت مش محتاجها، او حاجة انت حاجة مهمة ليك، صور، بيانات، فيديوهات، اي حاجة. بنبدأ نعمل بقى دلوقتي. هو معلش المفروض كنت ضغطت كمان مرة ايقاف تشغيل. خلاص الجهاز كده طفى يا جماعة اهوت. هو عمل اهتزاز كده في ايدي، كده الجهاز طفى. الطريقة ازاي بقى ان شاء الله زي ما بقول لحضراتكم كده بالظبط. معلش انا هطلع التليفون من الجراب علشان نبقى ايه الدنيا كلها واضحة قدامنا اهوت. تمام. ده التليفون اهوت يا جماعة. تمام. في عندنا اهوت في زرار الباور هنا اهوت، شايفينه؟ وجنب فوقيه على طول زرار الصوت اللي هو بيعلي ويوطي الصوت. ده اللي بيوطي الصوت وده بيعليه. احنا هنعمل ايه بقى بالظبط؟ احنا هندوس على زرارين اتنين. الزرارين هما الباور مع زرار رفع الصوت. تمام. بس تخلي بالك قبل ما تبدا تعمل لازم تكون مثبت نفسك كويس قوي. لازم تكون مثبت ايديك. اول حاجه زرار اللي بيعلي الصوت، او لازم ندوس عليه الاول كده، وبعد كده ندوس بزرار تاني بايدك التانية على زرار الباور كده وباستمرار، ونستنى شوية. بيجي لنا الواجهة الأمامية اهوت بتاعت الجهاز بتاع سامسونج جالاكسي 71 A71، وبيطلع لنا الاختيارات اللي انتم شايفينها دي يا جماعة. أول حاجة هو مظبوط على ريبوت. يعني هو مظبوط على ريبوت اهوت، لو شايفين كده واضح معاكم ريبوت سيستم. يعني انك تعمل لو دوست على زرار الباور اللي هو الاوكي ده، زرار الاوكي ده يا جماعة اللي هو الموافقه او ان انت تدوس على الاختيار اللي انت عايزه ده. تمام. فاول حاجه اللي هي الريبوت بتاع انك تعمل له اعاده تشغيل. طيب الاختيار بقى، عايزين نوصل للاختيار اللي احنا عايزينها فيه كده. لو دوست على زرار رفع الصوت وخفضه لتحت بينزل لك ضغطه، بينزل على اختيار، وضغطه كمان لحد وايب داتا فاكتوري ريست. الاختيار ده لو وقفنا عليه كده هو اللي وقفنا عليه ده. لو ضغطنا اوكي على زرار الباور اللي بيقفل ويفتح، هيعمل لك ريست للجهاز. هيعمل ريست ضبط مصنع اهوت، فاكتوري ريست، يعني ضبط مصنع للجهاز. ودي الطريقه الثانيه اللي هي من خارج الجهاز، وهي اللي المفضله طبعا والافضل ان انت لو حبيت تعمل ضبط مصنع تعملها بالطريقه دي. تمام. انا مش هعمل طبعا ضبط مصنع للجهاز، لكن انا حبيت ان انا اوريكم الطريقه بس. لو ضغطت خلاص كده، انت لو دوست على زرار باور هيعمل ريست للجهاز ويبدا يفتح معاك من البدايه زي جهاز جديد خالص، معلوش اي بيانات ولا عليه اي حاجه. انا هطلع تاني اهوت. لو حبيت تطلع تاني فوق وعايز ترجع في كلامك، هتبدا تتك على زرار رفع الصوت اهوت. بيطلع بينا ضغطه، بيطلع لحد ريبوت سيستم. عشان نخرج من الشاشه دي لازم نعمل ريبوت للجهاز.
لو دوسنا اوكي هنا هوت هيقوم عامل ريبوت اهو. خلاص كده عمل ريبوت للجهاز اهوت، وبيفتح عادي خالص وبيرجع زي ما كان، مفيش اي مشاكل. طبعا برضو ما تنسوش ان احنا لما نكون هنعمل ضبط المصنع نكون حافظين النسخ بتاع الجهاز او الحاجات المهمه بتاعه الجهاز، اسماء او اي حاجه خالص، اي فيديوهات اي صور، علشان الحاجات دي مش هتتعوض لو عملت الطريقه دي. تمام. اتمنى ان تكون الناس استفادت من الفيديو، وكده الجهاز فتح معانا اهوت يا جماعه زي ما كان. واجهه سامسونج الرائعه طبعا، جهاز A71. تمام. اتمنى ان الناس تكون استفادت من الفيديو، وتخلي بالها وهي بتعمل ضبط مصنع للجهاز عشان ما تخسرش حاجه قيمه بالنسبه لها. شكرا ليكم، وان شاء الله استناكم مع فيديو جديد باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.